السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وتكونوا غاية وانتم تفرجوا في هذا الفيديو. نظرا للتعليقات ما شاء الله بزاف اللي جاوني في القناة حفيظة قالوا لي حامبوك ديري لنا جولة اخيرة في la four تاع جديدة قبل ما تبلع. ما يكون غير خاطركم حبيباتي، تعرفوني بلي ما نرد لكمش طالب، هذا هو ال problème. حنينه حنينه معاكم الله غالب. كيما على بالكم la four تاع جديدة c'est bon تبلع le 17 juillet، mais بغيت ندير لكم سبحان الله en cas اللي بغوا يطلعوا هاد les 2 jours، نقول لكم مازال باقي يومين اطلعوا profitez. المهم حباتي، قصر المعارض اللي جاي في مدينة جديدة en face لل jardin تاع مدينة جديدة، يعني راه باين ساهل ماهل. واللي راهم جدد معنا نقول لكم مرحبا بكم حبيباتي، نورتوني. ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك وعلى زر الجرس يوصلكم اي جديد نحطه. انا حفيظة صاحبه قناة بنت الباهيه، مرحبا بكم ونرحب كاع حبيباتي الغاليات اخواتي في الله كنتم من داخل وخارج الوطن، تحية كبيرة لكم. ونقول لكم ما تنسونيش ب les j'aime وال commentaire وال partage، وما تنسوش في اول تعليق مثبت خليت لكم رابط تيك توك والانستغرام تاعي نحط لكم فيهم بزاف فيديوهات تما، مرحبا بكم فيهم. اللي عندها انستغرام تيك توك نقول لكم ما تبخلينيش دخلي عندي و abonnez وضغطي على القلوب، ربي يحفظكم. المهم حبيباتي نخليكم تكملوا الجولة للاخير، نقول لكم تهلاو في رواحكم، نتلاقاو ان شاء الله في جولات جديدة وسلام. لا راكم تشوفوا لهي هاي لا دخلت على four تاع مدينة جديدة هاي لا. Bon هنا هذا مول الصالون c'est bon رفد كاع صوالحه. انا هنايا عند هذا اللي يبيع الحجابات. Bon هذا مول الحجابات ان شاء الله غادي كي تكمل la four ان شاء الله غادي normalement غادي يحطوا الخيمة العملاقة في مستغانم، normalement غادي يحطوها في مستاليد في ال manège. بالك ان شاء الله الا كتب ربي من داك الوقت الا طوالت العمار ولا كما قال لك ظروفي كانت تسمح ندير لكم جولة عنده، نروحوا تما la four تاع مستغانم. وتحية كبيرة ثاني للاخت ميس الينا اللي تلاقيتها هنايا في la foire، ربي يحفظها. Même ثاني واحد الاخت ثاني من ولاية عين تيموشن ثاني تلاقيتها هنا في la foire، جات على خاطري نقولها ربي يحفظك ان شاء الله. المهم كاع اللي تلاقيتهم واللي ما تلاقيتهمش نقول لكم ربي يحفظكم ان شاء الله. شحال قلت لي خويا هذا اللي 250 اللي la cape تاعه تنقلع، هذه فوقانيه تنقلع. Les tailles وفيها les couleurs. المهم كيما راكم تشوفوا عنده les tailles وعنده les couleurs. وان شاء الله هذا الاخ اللي حط هنا الحجابات راه قريبا ان شاء الله غادي يحل حانوت في وهران. انا اللي حل ان شاء الله ندير لكم l'ouverture نوري لكم الحانوت تاعو، parce que ما شاء الله الحجابات تاعه la qualité. انا ديت عليه واحد ما شاء الله حاجة شابه، غسلوا وعاودوا même ثاني les prix ما شاء الله. وهذا الموديل خويا تاع العباءة هذيك ثاني 250. 250. Les grandes tailles 56. المهم عنده هنا حجابات تاع 50 وغادي يبلعوا ان شاء الله le 17 juillet ان شاء الله. ان شاء الله. المهم ها ولا les modèles تاع 250. هذا الموديل جاي style عباءه ثاني راه فيه les couleurs وقال لكم كاين les tailles حتى 50. وهذا الموديل هنايا تاع الجيلاتين 250 تاع هذا ثاني 250 وثاني فيه les tailles فيه les couleurs. هذا الموديل ثاني الحدا تاع الطفيره 230. هذا 230. على الكتان تاع ال tissu. كتان واكتان ما شاء الله بارد. هيا شوفوا شرو عليه ولا ضمانتي، parce que قلت لكم انا ديت عليه وما شاء الله. Même ثاني كي تجوا من عندي جو نقصوا لكم زعما ماذا بيا انا كاع اللي شراو عليه خلونا les commentaires باش نشوفوا كيما قال لك مصداقية كيما قال لك من عند الاخوات خير. هذا وهذا. وهذا اللي هذيك la cape فوقانيه تنقلع. هكا هذيك. وهذا الموديل هكا هذا 250 درهم داير حاله، وعندي في الموديل هكا ثاني فيه هذا الموديل 250 كاين كيف ثاني فيه قفالي او مالا فيه les couleurs. بصح نجيب ثاني في هذا normalement 320. 320. هذا 320. هذا الموديل ثاني ما شاء الله. هذا ثاني الوالدة تاعي ديت لها واحد جاها ما شاء الله، même ثاني tissu تاعه بارد وثاني فيه les tailles. فيه les tailles. وكاين ثاني هذا الموديل غير كيفاه. لا هذا جي évasé بصح في سنة ثاني. لا شغل سمحي لي الحاجة كي شغل même prix. لا هذا 350. هذا 350 شغل من évasé شغل كالي كتان كثر ما شاء الله ما شاء الله. وهذا في الاسدال، هذا في الاسدال وحيده 300 mille هاي برومو. هذا 300 mille. ها ولا هذا الجلباب ها ولا يجيب الاسدال ثاني فيه les وهذا يجيو فيه les tailles الاسدال. Les tailles. ب les tailles. فين هكا. وهذا الموديل الاخ 250 تمشى بزاف الموديل هذا. هذا الموديل راح نجيب منه نهار ثلاثة ان شاء الله. 250 نديرو شوية les tailles. وا بصح اللي حابة تجي تشوف ال modèle couleur نجيب لها على حسب la taille تاعها و les couleurs تاعها. ان شاء الله. اللي بغاتها تجي. ان شاء الله. ماشي مشكل. وكيما الملايات. هذا 300. 320. 320. اللي سقسيتوني على الملايه ثاني تاع كل يوم راهم عنده. وعندي ملايات مازال ما كاش وين نحطهم، بصح تاع سبتمبر نجيبهم ان شاء الله. كاين في هذا المولى. ما نسقسيك la foire في سبتمبر غادي يحطوها؟ 12 سبتمبر ان شاء الله. سما مور ال vote. مور ال vote تكون مليحة على ربي. ونجيب سلعه، نجيب جديد، عندي جديد تلقى في الدار ما كاش وين نحطها. سمعت الخطر غادي يقلشوهم في la foire، غادي نروحوا لمستغانم هنا نعاودو نولو هنايا. هذا الموديل 280، بزاف اللي يبغوا هذا الموديل هكا ال marché كل يوم، خرجت هكا خفاف، ثاني يبغوا حاجة خفيفة، ثاني تا 5 XL. وكاين هذا الموديل ثاني تاع كل يوم 200. مازال تنوع les modèles ان شاء الله مع الدخلة تاع القراية. عندي deux modèles دوكا راهم في التليفون بصح. وكيما تجيب كيما الحجابات تاع الصغار هكا 16 هكا، نجيب ان شاء الله، parce que بزاف دخله تاع القراية ثاني سقسونا على الحجابات الصغار. وهذا الموديل هكا تاع 200، هذا ثاني ما شاء الله شباب، هذا ثاني tissu تاع الشباب على ضمانتي. هذيك هي ما شاء الله. اللي خصها زعما la taille زعما ما لقاتش ال couleur نجيب لها. وهادو تاني يبيعوا les extraits de parfum ما شاء الله، واحد les mélanges شميتهم عنده على بالكم دوخوني، راه نيشان حدا مول الحجابات. مرحبا بكم. نسقسيك على les mélanges، تخدم هكا les mélanges كيما اللي يجيو بمسك الرمان؟ مسك الرمان موجود مدام هواله. واه راه موجود مسك الرمان اصلي. مسك الرمان ثاني تبيعه وحده كيما اللي يبغوا يديروا وحده avec dose. واه دوقك شوية دوقتي parce que les trop. هذا الاصلي اختي اللي راه يجي والله ريحه الرمان. يعزك يعزك. هذا c'est spécialisé les parfums ما شاء الله. وراه عندنا معاه les mélanges Princesse Moderne، Burberry Her، ميزيو. وما نسقسيك اخي، عندكم حانوت؟ حنا حانوت la rue خميسي Passage d'Afrique، logo تاعنا هو numéro 1. Ça fait 12 نخدمو في la foire، سما chaque saison estivale. Non, la rue Khemisti, Passage d'Afrique. Côté la Grande Poste. La Khemisti, ça y est. Ouais, très bien. حنا ça fait 12 في la foire، حنا كبرنا déjà في la foire مازال. هي تجي عندكم ان شاء الله الحانوت. والله plaisir madame، هذا حانوت. نجي ندير عندكم vlog ان شاء الله في الحانوت. Très bien، والله il est à votre disposition الحانوت هنا ولا ليه ولا. ربي يحفظك، شكرا. اخي هكا شحال تعمروا كاع؟ شوفي les mélanges، كاين des mélanges كيما قلتي مسك الرمان، مسك الطهارة، كاين اللي راه يبغي بمسك الغرام راه موجود راه dispo، كاين اللي يبغي يارا، كاين اللي راه يبغي اميره العرب راه موجودة disponible. اميره العرب الناس هابلين عليها. Même l'extrait c'est de qualité. هنا le client يحس باللي il y a une petite différence، c'est pas pareil، c'est pas la même chose. Même من تشم تحس باللي تشم هذيك le parfum correct. حنا نحاوسو نحيو في هذيك الخدمة القديمة parce que كبرنا مع هذه الحرفة وكلتنا، وماذا بينا الانسان يبدع فيها le maximum parce que نبغيها انا déjà. ان شاء الله يبارك، ربي يحفظك. ومشحال تعمر خويا شحال هكا؟ تبغي 40 50 60 1000 1500 كيما بغى ال client. مثلا يبغي حاجة قاطعه ولا حاجة spéciale هكا تاع العرايس، يبغي حاجة كاين spéciale، كاين des bouteilles même spécial العرايس انا بالك ما راهمش كاع. كاين اللي يبغي des packs avec des coffrets هكا bon cœur، كاين اللي يبغي هذا القرع ثاني spécial العرايس en doré، les cadeaux هكا ولا يعطيك الصحة. Les cadeaux المدام كذا نديروا لها des petits chocolats، يحس باللي تما تخدم هكا des box ما شاء الله يعطيكم الصحة. Bien sûr madame، كاين هنا ومرحبا بك. هنايا هاي الدخلة نتاع la foire، عندكم هنايا مول النحاس، وهاي لهنايا la marque هاي لا افيسوان. هنايا رانا عند افيسوان مع اختنا اكرام. مرحبا بك. الله يسلمك. Bon اليوم نديرو لكم l'essai تاع ال produits تاعنا. جينا spécial باش نديرو l'essayage. Voilà parce que à chaque fois تشوفوا غير تشوفوا les produits تاعنا، اليوم تشوفوا ايا صح تاعهم. Bon غادي نسيي لك la gamme تاع حليب الماعز parce que يديك شغل هكا حلا بالشمس. ماشي problème، نبيضها لك. نبيضوها. هذا le gommage، هذا c'est un gommage éclaircissant كيما قلت لكم، hydratant en même temps يقلع لك كاع la peau morte، nettoyant. Donc غادي كي تقومي به ما غاديش يحتاج كيما les gommages الاخرين تاع 30 secondes و 30 minutes وتجي ينشف وكاع. هذا تقشري به خطره واحدة هكا، شوفوا كيفاش يقلع لكم كاع la peau morte. نيشان ولا لا؟ بياضت يدي شوية ما عقلتهاش. Voilà شوفي ديري لنا يديك حدا بعضيا. Voilà شوفوا لي la différence ما بين يديها غير بال gommage، مازال ما ابليكيتش la crème parce que c'est un gommage hydratant de base. Même ماكش رطبه parce que يديها حرشت من les produits غير سكتي. ها كي نسيلك la crème دروك. ما صباحش تكسر، شفت الفيديو تاعكم عجبت الباهيه، قالت لي le rêve تاعي نشوف وجهها، قلت لها يا ربي كي دايرة. شتي؟ حنا عندنا زهر شيرات اللي يشوفوها توما لا. ها. وهذه la crème. خاطر جاي لقى فيكسو لهم rendez-vous، قال نهار فلاني غادي يكون تما رواحه. نديرو meeting. parce que داك علمتهم، قلت لهم بلي غادي نكون اليوم في la foire على 11. وحده ما شاء الله جات متموشة، وحدين بشار كانوا هنا جاو، وحده ثاني، وحده الاخت ثاني جات ما شاء الله. bon هذه écran total شيرات، هذه تستعملوها خرجتوا بها écran total، قعدتوا بها في الدار كريم معالج. غير من راه الضو ناقصه شوية هنا في la foire، لا ما شاء الله. وتزيدوا في الليل تستعملوها crème de nuit nourrissante hydratante la peau تاعكم. ما شاء الله. عندي ديري ديك voilà، شوفوا لي la différence. نضربوا لهم على الضو باش يبانوا. شوفوا les filles la différence. donc la gamme كاع une gamme hydratante éclaircissante la peau، تشوفوا ال résultat تاعها من الخطرة الاولى. وحاطين ثاني le stand تاعهم في بالفيو، تلقاوهم في ال jardin تاع بالفيو، قعدوا حتى سبتمبر ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. هما déjà كنت درت لكم عندهم فيديو، هما تلقوا تاع حليب الماعز، عندهم ثاني هكا تاع l'escargot، عندهم تاع aloe vera ثاني. déjà les produits كنت درتهم لكم شحال من خطره، même ثاني كانت الاخت اكرام كانت شرحت لكم كل فيديو، كتشرح لكم على les produits تاعهم. المهم مرحبا بكم كاع. حانوت تاعها في Alger 50000 le mètre، تما تقعد هنا حتى le 17 ان شاء الله. غندخل دقيقة باش نورو لهم كاع les rideaux، هما لا كاع les modèles راهم 50000 le mètre. ربي يحفظك، شكرا. هما لا راهم كاع 50000 le mètre. هما لا ما شاء الله لا 50000 le mètre، لا لا ما شاء الله. شوفوا لي هذا، اللي يعرف، شوفوا اللي يعرف حفيظة، اللي يعرف بنت الباهيه يعرف ال brodé. نموت على حاجة فيها la broderie، غير سكتو. même تاني هذا ما شاء الله. تما مادامها la foire مازال ما بلعات profitez. هذا ما شاء الله، على بالكم وين ما تجي la foire نصور له، والله la qualité تاع les rideaux تاعها شابين. bon انا مازال ما نكذبوش، ما شريتش عليه، بصح شوالا ما شاء الله les rideaux. parce que عندي ريدويات على بها زعما ما بغيتش انايا، ما بغيتش غير هكا زيادة على باطل. هما لا ما شاء الله تما كاع راه دايرهم promotion. شوفوا لي ثاني هذا الموديل الثاني راه دايرة 50 le mètre، مليحة هذا 50000 le mètre. شرو 3 مترات، شرو la reflète اللي عندها ماشينه تخيطه، ولا ثاني دفعوا خياطة تخيطه لكم، ولا ثاني تقدروا تخيطوه بيديكم normal. انا des fois ولا ديك حاجة نخيطها بيدي كيشريها. هي ثاني شوفوا لي هذا الموديل ثاني ما شاء الله، جاي chargé من تحت ما شاء الله. الله يبارك. هاكا عمو تاع الكوزينة واجدين 30000 ما شاء الله مليحة. هما لا ثاني تاع الكوزينة راهم 30000، هادو ثاني 30000. مليح. هما لا هادو ثاني راهم 30000. هما لا les modèles. و tissu عمو هكا تاع les draps 60000 coton. هذا ترك ولا ايه قطن؟ شباب شباب تاع فيتنام، ماشي شي شباب. تاع فيتنام شغل تغطى به شي حامي. voilà 100% coton. هاي لا 100% coton ان شاء الله شابين. ها شوفوا لي هذا تاع الدلاع تاع اليوم ان شاء الله. هما ثاني هكا تاع les enfants، شوفوا كيما هكا هذا الموديل يجي mix. واه c'est garçon واه fillette on a le rose هذايا. واه كاين هكا ثاني يجي mix هذا الموديل. voilà وكاين هكا ثاني في ال uni. voilà اللي حب يدير la housse unie لا الفوقانيه. وهذا هنايا تاع هذا تاع les salons تفريشات 75 للمتر. شحال قلت لي la largeur تاعه؟ la largeur 2.80. ايه 2 مترات و80 la largeur تاعه ما شاء الله. هذا هو الموديل اللي خادمه به، وهذا اللي خادمه به. هذا 150 فريشه وزوج مخايد. فريشه زوج مخايد 150. وهذا اللي راك حاطه هنايا فيه ثلاثة؟ هذا c'est canapé كيما راه يدير 15 1 مليون 500. 1 مليون 500 canapé complet. ها ولا ثاني هذا الموديل، ها ولا ثاني ال tissu، هذا ثاني 75 عمو، هذا ثاني 75، هذا ثاني 75. غير كيف كيف ثاني كاين عندكم هذا الموديل هنايا راه 75 ثاني للمتر، la largeur فيه زوج مترات و80. عندكم هنايا تلقوا هذا مول اللي يبيع les salons، يبيع تفريشات ولا في la foire. هاي حتى الباب تاع الخرجه. Voilà تلقوا هاد la marque L'Orient، هادو اللي راهم دايرين لكم مسابقة، تشرو عليهم par exemple تشرو عليهم les produits بقيمة 1000 دينار، بقيمة 100000، تدخلوا في السحب. السحب ان شاء الله le 17 juillet، نهار التالي تاع la foire يديروا السحب، تربحوا iPhone 15 Pro. عندكم ثاني تربحوا هاد la tablette هايلة بها بال clavier تاعها، وعندكم ثاني هايلة تربحوا عمله lisseur، brosse coiffante. هما لهنايا هاد la marque. Bon الخطرة اللي فاتت كنت ديت عليهم shampoing وال masque، ديت عليهم تاع la noix de coco وال rose، سيتهم la vérité زعما la première fois عجبني منتوج جزائري، ماشي قضية parce que هذا ماشي اعلان. دروك راني ندير كاع جولة في la foire تماني نوري لكم كاع شراه كاين، و la vérité عجبني زعما شغل شعري ناشف، عندي des cheveux curly ما شاء الله عجبني. ما سيتاش غير شعري، même سيته الوالدة تاعي، سيته اختي، شغل سيناه ما شاء الله عجبنا. Bon عندكم le shampoing يدير 45000، le masque تاعه ثاني يدير 55000. عندكم هكا بالبابوناش كيما الشعر اللي شعرها مصبوغ ولا اللي دايرة les mèches. عندكم هكا ثاني هذا انا هذا هو اللي ديته ب la noix de coco وال rose ثاني ما شاء الله لزيادة الطول ثاني وفيه البروتين. عندكم هكا ولا بالنعناع، هذا كيما اللي شعرهم مزيت. عندكم هكا ثاني باكليل الجبل اللي عندهم problème تاع تساقط الشعر، كيما على بالكم اكليل الجبل ما شاء الله مليح مليح بزاف لتساقط الشعر. ها هو الماسك تاعهم. وان شاء الله قريبه ان شاء الله في الانستغرام وفي تيك توك ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو، ما في اليوتيوب غادي ندير لكم ان شاء الله un live نحكي لكم على هذا le produit، وغادي ندير un vidéo نسيه ان شاء الله على كيما قال لك نجيب شعر ونسيه عليه باش تشوفوا النتيجة تاعه. هايلا مو عندكم منا هايلا عند الخرجه تاع la foire، هذا الباب الثالث. هايلا جبتكم هنا عند هايلا احلى plaqué، عندها كلش 20000، جبتها لكم هنايا قبل ما راه عندها كلش 20000. و bon بغيت نقول لكم هنايا بلي احلام ثاني غادي يحطوا في la foire ان شاء الله تاع العيون، بالك ان شاء الله ندير لكم عندهم جولة la foire تاع العيون، غادي يحطوا فيها الخيم normalement في مشيت ال rond-point تاع الشمس ان شاء الله. الا قديت ان شاء الله ندير لكم جولة عندها وندير لكم جولة في الخيم اللي تما. و la foire تاع العيون غادي تقعد ان شاء الله حتى الدخلة نتاع القراية. Même تلقوا هكا عندها سبعات 20000، هادو هنايا 20000. عندها ثاني هكا خواتم ثاني راهم 20000. سبعات اللي داروا 60، سبعات 60. ولا bracelet كاين هكا ثاني مناقيش ثاني 20000. مجموعة كادويات تاع ال BEF تاع الباكر واحد غير منا 20000 20000 و Navigo parure les modèles تاع العين. تاع العين كاين ثاني هذا الموديل. قولهم روحوا عند احلام عندها كلش 20000. كلش 20000. وراها جايبه ثاني هاد les modèles، هاد السناسل هكا تاع الخامسة، هادو هكا هاد الموديل. كاين ثاني هاد الموديل هنايا تاع Cartier. وراهم هادو سناسل 50، واه هادو 50000. لا هادو هما bracelet. كاين ثاني هاد les modèles هكا. هادو اسي 20000. هادو ثاني هنا راهم 20000. عندها ثاني هاد ال gourmettes هما اللي راهم 20000. Bon رانا من عند هيلا عند احلام plaqué. عندكم هذا الاخ هنايا راه حاط la vaisselle هما لا دوك نشوفوا كاع شرا عنده. Bon غادي كيما على بالكم غادي يبلعوا له 17 باص. كاين كبير هذا 100000. 100000 واه. كاين moyen 85 واه. وصغير 55. هذا شحال؟ صغير 55. ما يسقسيك عندك غراف تاع اللبن parce que مسقسوا عليه بزاف. والو خليه شوية. جبناه الخطرة وكمل 70. صح. وهكا هاد القرعة هكا بالكيسان تاعها هذه 340. وهذيك هكا la dorée noire واه 420 فيها 3 couleurs. 420. وهاد البلاوات هكا المدورين. المدورين كيبيعوا série كيما دير بالحبه، حنا المهم série نحسبوا لها 11 كي تبغي تدي بالحبه 1,150,000. صح. الكيسان هكا خويا تاع لاتاي 200. وهكا فناجي تاع قهوة. المهم هادو 200. هذا الموديل. هذا الموديل دار 750. وهذا؟ هذا دار 480. وهكا هذا الموديل؟ هذا كي هو 480. 480 هذا صح. وفناجي خويا هكا اللي يجوا 12 حبه. 150 12. 150. قولي صح. والغلايه خويا هذه هكا؟ هذا service complet فيه café au lait café noir وفيه 3 pièces. شحال دار هكا؟ 550 صح. كيسان هادو 12 لاتاي. 12 واه. واه شحال داروا؟ 180. هادو هماله 180,000. هذا وحده هكا تاع لاتاي تيرمو 250. 250 لاتاي 250. تاع القهوة هكا؟ هادو يديروا 290. 290. وهادو هكا هاد ال service هكا؟ هذا 480. كيما هكا خويا هادو ال doré هنايا. هادي دير 100000. هادي 100000 واه. هادي دير 120. هادي 120. Porte-serviettes صح. كيما البراد منا هذا؟ البراد كاع 350. كاع 350 صح. والسكريات منا خويا ال carré والمدوره؟ وين راهي؟ هادو 70000. 70000. ولا couvert تاعها جايك شغل incassable. وهادو خويا هنايا miroir كي دايرة؟ هادي 60. كاين مدورة كي carré 50 60. وهادو خويا بالواحد ولا بالسته؟ وين راهم؟ هادو بالسته. بالسته شحال؟ 660. لا لا 660. ديري في مورايا سلام. وهذا اللي مقراش خويا؟ لا مقراش على واه شحال؟ كبيرة تاع كارت 4 يطرو 240 تاع 5 يطرو 280. كيما بقى خويا هادو تاع الزاج les carafes هادو 50000. وهذه هنايا الموديل اللي يجيب الكاس 50000. 50000. عندك شي موديل هكا اللي تجي صغيرة عليها شوية؟ لا كاينه بلا كاس ها راهم. ايه صح. صغار صغار بلا كاس. ومن les gouttoirs شحال؟ والكبيرة؟ صح. هادو خويا منا تاع البحر شحال هادو؟ 160. الكراسة تاع البحر؟ كراسة تاع البحر 220. ولا طوابل هكا لي تبليو؟ هادو 100000 وهادو 900. 100000. و les parasols خويا؟ 270. 270 سير 140. هما les glacières هنايا les prix تاع هاد الواطه. كاين واحد الاخت ما سقساتني même ثاني واحد les jeunes صغار هنايا عندهم 12 13 عام ثاني ما شاء الله اللي حاطينهم. هيا قالوا لي خالتي ما تصوريناش، قلت لهم باينة بلي نصور لكم. عندكم هادو 20000 يلعبوا فيهم 20000 5 دقائق. ها مالا كاين هكا الواطه، كاين هكا موطويات. ها مالا كاين هكا اللي دايرين كي تاع la course. خصني شيرات، خصني وحده هكا كبيرة صاي متالي. خصنا وحده هكا les vlogs. ها باغي نديكم لالجي، باغي نديكم للعلمه، la foire غادي يحلوها في جيجل باغي نروح لها. ها شو من ما كاش اللوطو معليش. انا هنايا كاين espace هيا وين يلعبوا. دوك نسقسي هما لا يحبسوا le 17 ولا لا. مالا راه الشي راه يلعب كيما هكا خويا ال électrique. هادي شحال؟ ثاني 20000. ما نسقسيكم كيبلعوا 17 juillet تقعدوا نتوما ولا تزيدوا تكملوا؟ وين تروحوا بلاصة واحدة اخرى؟ بصح غادي وقيلا الخميس غادي يحلوا في العيون. هيا في العيون ان شاء الله الجاي. وين تما غادي تحطوا عند الاخر؟ وين غادي يحطوا الخيمات تما؟ وين قريبه لرومبا تاع الشمس؟ لا فوق رومبا تاع بارصاص. رومبا تاع بارصاص صح. وين terminus تاع الاخر؟ طاكسيات les bus. يعطيك الصحة خويا. من بعد نجي عندكم تما ان شاء الله. واه c'est bon هادو علامة. تمام. هنايا هنا في la foire برا راه حاطه هنايا بلي سقسيتوني على les tentes تاع البحر، هما اللي راهم عندها كيما خويا هذا الموديل هكا شحال؟ 650 هذا. هالا 650. هاي جاية كبيرة من داخل. عندكم الكبيرة، هاي الكبيرة 950. هاي الكبيرة جاية وافيه من داخل. كي تكملوا خويا منا غتروحوا لتاع العيون؟ على بالي غادي يروح. اي صح. وكيما الكراسة خويا؟ هذا 480، هذيك 550، هذو 280، هذوك 220. هادو 280. هذا الموديل هنايا 220. وهذا هكا 480. هذا 480. ومن اخويا هذا الموديل 550. جاي tissu تاعك changé كي ها ولا كيما نفهمكم كي تاع تفريشات الغلاض. وهذا هكا خويا هذا ثاني 550. ها ولا وكيما هادي هكا هادي 1,800,000. هادي كبيرة كيما اللي دفات القوة في الطوابل دايرينها، ولا ثاني كاين في البحر هكا اللي يكونوا في عائلة كبيرة، ولا ثاني يكون عندهم par exemple سطح في دارهم ولا حوش يديروها. و les parasols خويا هادي 650، ها 350 صح. وهادو هادي 320، هادي ايه هادي 600 كبيرة. هايلا ال glacière خويا، هايلا هاد la glacière هايلا 120.